جبت لكم حرشه ديال بحال ديال الزنقة. المقادير ديالها رخيصة وبسيطة، اللي كتجي هشيشه ورطبه وكتجي غزاله. تحتاجوها للفطور ولا ال goûter. هنايا غادي نوريكم ندوزو المقادير. غادي تاخذوا ليا واحد نص كيلو ديال السميده، وغادي ناخذوا واحد الخماره ديال الحلوة، خمارة حمراء، وناخذوا شوية ديال الملحة، واحد المعلقة ديال السنيده. بالنسبة للسميده ما قلتش لكم العبارة البنات، خذوا نص كيلو تاع السميده رقيقه، نص كيلو ديال السميده رقيقه. غادي تاخذوا شوية ديال الملحة، خمارة حمراء كيف ما قلت لكم، معلقه ديال السنيده، ايوا صافي، وشوية ومعلقة صغيرة ديال الخميره ديال العجينة. وغادي نتبسبسوا ليا داكشي مزيان. وغادي تاخذوا واحد الفانيا، الا ما عندكمش الفانيا ديك ال sachet ديال الفانيا، اللي ما عندكمش ديروا ليا الفانيا سائله. انا درت غير واحد القطرات ديال الفانيا السائلة. ايوا صافي، هنايا راني غادي نخلط هذاك الشيء مزيان، وغادي نضيف واحد النص كاس تاع الزيت النباتية. بالنسبة للكيكه ديال عفوا البنات، بالنسبة الحرشه ديال الزنقة راه كيديروا فيها غير الزيت العادية. ولا عندكم نتوما الزيت البلدية ضيفوا الزيت البلدية. صافي، هنا راه غادي نضيف الزيت وغادي نبسبس بالاصبع ديالي مزيان مزيان حتى يدخل فيها ديك المقادير ويدخل ديك الزيت. ايوا صافي، هنا راه غنبسبسها مزيان، وغادي ندوز غادي نضيف ليها واحد جوج كيسان ديال العلبة ديال الماء. ما تخليوهاش قاصحة وما تجريوهاش بزاف. ايوا صافي، هنا كيف ما شفتوا راني معكتها بصباعي مزيان مزيان، تدخلت لي هذيك المقادير اللي فيها. وغادي ناخذ واحد شوية ديال السميده اللي غادي نقرص به. ناخذ واحد نص كاس تاع السميده اللي غادي نقرص بها. كتجي لذيذة الكبيدات ديال هاد الحرشه هادي، عرفتي راه جات لذيذة ورطبه، وجات من الداخل عرفتي راه كتفرتت وزوينه. ايوا صافي، هنايا غادي ندخل فيها هذاك الماء، ما غاديش نديرها قاصحة، ما غاديش نديرها جارية. شوفوا القوام ديالها كيفاش داير، تبعوا غير الطريقة وغادي تنجح لكم هاد الوصفة، غتنجح لكم 100%. صافي، دابا راه جوج كيسان ديال الماء بقى ليا منهم غير واحد شوية، على حساب السميده اللي كتشرب واللي ما كتشربش. ايوا صافي، هنايا راه خليتها حتى خمرات واحد 10 ديال الدقائق، خليتها 10 دقائق حتى خمرت. وغادي ندوز دهنت ديك المقله ديالي مزيان بشوية تاع الزيت، وغادي ناخذ هذيك السميده اللي خليت من السميده ديال الحرشه، غادي ندهن بها المقله ديالي. صافي، وغادي ناخذ هذيك العجينة ديالي ديال الحرشه، وغادي نضيف ليها شوية تاع السميده من الفوق باش ما تلصقش ليا في المقله. صافي، وغادي نقلبها دابا في المقله قدامكم، غادي نقلبها وغادي نوريكم كيفاش نقرصها. غير تبعوا الطريقة البنات وتبعوا المقادير غتنجح لكم الحرشه. بالنسبة للبنيات المبتدئات اللي ما كتنجحش معاهم الحرشه، راه هذه هي الطريقة كيفاش تنجح لك الحرشه. وإلا جاتك هاد كبيرة جاتك صعيبة تقدري تقسميها على جوج مرات. ايوا صافي، هنايا راني غادي نقرصها على المقله ديالي مزيان باش ما تجينيش غليظة، وغادي نضيف ليها شوية ديال من ديك السميده اللي بقات ليا في الزلافه، غادي نضيف عليها كاملة، وغادي نسرحها عليها باش تجي محمرة وزوينه. وغادي نقاد ليها ناخذ واحد المعلقة وغادي نقاد ليها داك الجناب ديالها باش ما يبقاوش مشقين. ايوا صافي، هذا هو القوام ديال الحرشه اللي كتجي رائعة وما فيهاش المقادير بزاف، ما فيها الحليب لا الزبدة، فيها غير الزيت والماء والخميره وصافي، كتطلع رخيصة وبسيطة. هي الحرشه ديال هاد الحرشه هذه اللي عطاتها ليا واحد السيدة خدامه في واحد السناك كطيب الحرشه مسمن. هاد المقادير عطاتهم ليا. عرفتي راه كتجي لذيذة، كتجي من داكشي. صافي دابا انا شعلت البوطه وحط ملي تشعلوا ديروا المقله فوق البوطه، وحاولوا تبقاو تدوروا ديك المقله، تبقاو تدوروها من دوك الجناب ديالها مع البوطه. صافي دابا راني طابت ليا من هاد الجهة وقلبت على الجهة الاخرى. ايوا صافي الكويدات ديالي هي طابت. شوفوا تبارك الله كيفاش جات. عرفتي راه جات محمرة، وجات محمرة وجات زوينة، جات رائعة. انا راني طيبت الفطور، طيبتها غير اليوم مع الصباح الفطور، قلت انا نصورها ونلوحها مع البنيات باش يشوفوا تما الطريقة ويديروها. ايوا صافي هنايا راني غادي ندوز نقطع معاكم واحد الطريف باش تشوفوا القوام ديالها كيفاش داير من الداخل. هانتوما غادي تشوفوا. عرفتي راه ما نعاودش لكم، راه جات رطبه وجات واعرة. ايوا صافي بنياتي، هانتوما غادي تشوفوا القوام ديالها كيفاش داير. شوفوا رطبه، عرفتي رطبه كتقطع غير بوحدها. شوفوا تبارك الله كيفاش دايرة. عرفتي راه باقا سخونة. ايوا صافي ديروا فيها شوية الزبدة ولا شوية العسل والفرماج وكلوها. عرفتي راه ما نعاودش لكم، راه جات رائعة وجات زوينة. يلا الكويدات ديالي بصحتكم وراحتكم. ايوا صافي هنا راه درت فيها شوية confiture وشوية الزبدة. ايوا هانتوما كويداتي، شوف ما تنساونيش بشي تعليق زوين وديروا لي like و abonner، وكنحماق عليكم وكنموت عليكم كويداتي. الله يحفظكم ليا. وانا ان شاء الله راه غنبدا نحط معكم غير الحاجة الزوينة اللي نصاوبها انا في داري نحطها ليكم. هانتوما شوفوا هنايا ملي حليتها، شوفوا تبارك الله كيفاش دايرة رقيقه وفي نفس الوقت رطبه وواعره. عرفتي ديري فيها الزبدة الفرماج وتاكلوها غير بوحدها، ما نعاودش لكم. عرفتي راها رائعة وبنينه، تاكلوها مع قهيوه ولا هادي راه تجيكم زوينة كويداتي. يلا كويداتي بصحتكم وراحتكم وبسلامه عليكم، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.